الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، في هذه الحلقة أتناول بمشيئة الله عز وجل بيان أهم لبنات المخرج العلمي من الأزمة المعاصرة. أقول وبالله التوفيق. أهم لبنات المخرج العلمي الصحيح من الأزمة المعاصرة يتمثل في 3 لبنات. اللبنة الأولى التحديد الصحيح والدقيق لراية الإصلاح العلمي. وراية الإصلاح العلمي لا تكون إلا راية أهل السنة والجماعة الناجية على المفهوم الصحيح الواسع الذي يجمع سواد أهل الإسلام الأعظم. اللبنة الثانية تحديد المرجعية العلمية، تحديد دقيق وصحيح للمذاهب العلمية المتخصصة في أبواب العلم على منهاج أهل النجاة، ورد الأمور المتنازع عليها إلى الكتاب والسنة بفهم هذه المذاهب. نأخذ ما اتفقوا عليه من أصول العلم ومحكماته، ويسعنا ما وسعهم من الاختلاف، وهذه منهجية علمية مهمة جدا تفصل الخلاف. اللبنة الثالثة تجديد طلب العلوم الإسلامية الغائبة عن هذا الزمان، والتي أدى غيابها إلى وجود خلل فكري أو عقدي أو علمي أو أخلاقي أو عملي بين طوائف المسلمين. أقول وبالله التوفيق. اللبنة الأولى تحديد راية الإصلاح العلمي. وراية الإصلاح العلمي لا تكون إلا راية أهل السنة والجماعة الناجية، لأنهم سواد أهل الإسلام الأعظم، وهم جماعة المسلمين الكبرى، وهم أهل السنة الذين يهتمون بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأهل الجماعة الذين يحرصون أشد الحرص على جماعة المسلمين، وبالتالي لا يتلبسون بغلو في تكفير ولا في تبديع ولا في تضليل. وبحمد الله أهل السنة والجماعة كل من اعتقد صحة خلافة الخلفاء الراشدين الأربعة وترضى عن الصحابة جميعا ويحب آل البيت جميعا ولا يرضى بالظلم الذي وقع على آل البيت ويترضى عن الجميع ويعرف أنهم جميعا أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام وآله وأهل بيته وهم خير البشر بعد الأنبياء. هؤلاء هم أهل السنة والجماعة على المستوى، على الإطار العام، وهم أهل القرآن بحمد الله، تلاوة وتدبر وفهم وحفظ، وهم أهل الحديث يتمسكون بالحديث، وهم أهل الفقه الأكبر في دين الله عز وجل، وهم أهل العقيدة الصافية التي تقوم على أساس التفريق بين المحكم والمتشابه. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب. في المحكم تقوم عقيدتهم على التصديق والتفسير والمعرفة والفقه في هذه الآيات بالتوسع في فهمه، لأن المحكم أصل العلم، منه آيات محكمات هن أم الكتاب. في المتشابه حذر القرآن الكريم من تتبع المتشابه، منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه. في المتشابه تقوم عقيدتهم على ضوابط عظيمة تمنع من الزلل، تمنع من الإفراط ولا التفريط، تجعلهم عدل وسط ما بين المجسمة والحشوية وما بين الجهمية والمعتزلة، ضوابط تدل على الرسوخ الحقيقي في علم العقيدة. الضوابط هذه أو الأصول، الأصل الأول التصديق التام، الإيمان بما قاله الله على مراد الله وبما صح عن رسول الله على مراد رسول الله. يبقى إذن ده الأصل الأول. الأصل الثاني عدم تتبع المتشابه، لأن لا يتتبع المتشابه إلا الذين في قلوبهم زيغ ابتغاء الفتنة، فيجب عدم السؤال عن معاني المتشابهات ولا الخوض فيها ولا تتبعها ولا جمع ما تفرق منها ولا تفريق ما وجد منها ولا التصرف في الألفاظ الموجودة في المتشابهات، لأنها
تؤول تتبعها إلى الفتنة والعياذ بالله وإلى الضلال. الأصل الثالث التقديس، وهو تنزيه جناب ذات الله تعالى وتقدس عن الشبيه والمثيل والكفء والند، تنزيه صفات الله تعالى وتقدس عن النقص والعجز والعيب ولوازم ذلك كله، تنزيه الله عز وجل عن الحد والتعلق لا بمكان ولا بزمان، ولا بالتنزيه عن الجوارح، لأن هذه كلها حدود وكلها عند المتخصصين معاني نقص وعجز وعيب ومماثلة للمخلوق. هذا الأصل الثالث. الأصل الرابع عند الرد على أهل الضلال عند تعليم العوام العقيدة لابد من حمل الآيات المتشابهات وردها إلى المعاني المحكمة التي تقبلها قواعد اللغة العربية، لصرف العوام عن التشبيه والتمثيل، وللرد على طوائف أهل البدع الذين أوجب الله تعالى على أهل العلم الرد عليهم. مثلا الله عز وجل ليس كمثله شيء سبحانه وتعالى، وجناب ذات الله تبارك وتعالى وتقدس أحد، والأحدية تمنع من الكثرة وتمنع من الأجزاء وتمنع من الأبعاد وتمنع من الجوارح. فإذا جاءت آية تدل على جارحة على جزء على بعض لابد أن نردها إلى المحكم. يد الله فوق أيديهم، الله عز وجل أحد، الأحدية تمنع من الجارحة. واليد في اللغة بعيد عن تلاعب أهل الحشو، اليد في اللغة جزء من ذات القدرة، السمع والبصر، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. السميع اسم من أسماء الله، والبصير اسم من أسماء الله، تدل على صفات محكمة من كل جهة، صفات محكمة من كل جهة، وهي صفات في اللغة وفي القرآن. إنما اليد في اللغة جزء من ذات، وبالتالي الراسخين في العلم قالوا صفات وليست أجزاء وليست جوارح، وبالتالي الصفات يبقى صفات على مراد الله، لأن اليد في اللغة ليس لها معنى إلا الجزء من الذات. يبقى أهل الحشو لا يفهمون ذلك، وبالتالي يتتبعون المتشابهات، وتجد كتبهم كلها مليئة الإيمان بالوجه، اليد، الإيمان بالحركة، الإيمان بالاستواء، ويجعلون الاستواء على معنى الكون في مكان، الإيمان بالمجيء والذهاب، العين، اليد، الأصابع، تتبع للمتشابهات. هذا عمل أهل الحشو والتجسيد. أهل الرسوخ في العلم يحملون المتشابهات على أصولها، على المعاني المحكمة التي تقبلها قواعد اللغة، لصرف العوام عن التشبيه والتمثيل، وللرد على الطوائف المبتدعة دون الجزم أبدا بأن المراد من المتشابه هذا أو ذاك، لأنه لا يعلم حقيقة المتشابه إلا الله. ولذلك استقر لأهل السنة والجماعة على مر عصور الإسلام 3 مدارس أصولية معتمدة، جميعها تمتد أصولها إلى السلف الكرام، ودعك من كلام أهل الحشو. المدرسة الأولى الأثرية وعليها فضلاء الحنابلة، المدرسة الثانية الأشعرية وعليها فضلاء المالكية والشافعية وهم أكابر علماء أمة النبي، الثالثة الماتريدية وعليها فضلاء الأحناف وهم ثلث الأمة في العلم. هذه المدارس الثلاث لا يمكن فصل أحدها بحال، لأنها ضبطت قواعد العقيدة وفصول العقيدة بعيدا عن الاعتزال أو الحشو. كل من حاول فصل أحد هذه المدارس متهم في علمه، متهم في عقله، متهم في دينه، لأنه لا يعلم الرسوخ في علم العقيدة. أيضا الفقه، الحمد لله أكرم الله عز وجل الأمة ب4 مذاهب. أهل الفقه في دين الله عز وجل المذاهب ال4، وهي مذاهب معروفة، وأهل السنة العلماء لهم مذاهب أخرى لكنها لم تنتشر ولم تضبط ولم تؤصل مثل هذه المذاهب المعروفة المؤصلة المعروفة أقوال. وكذلك من أجل استكمال تخصصات العلوم، كما تخصص علماء الأصول في علم العقيدة وسموه علم الكلام أو علم العقيدة أو علم التوحيد، كذلك تخصص الفقهاء في علم الفقه واصطلحوا على أنه علم فقه، مع أن الفقه في اللغة الفهم. كذلك تخصص علماء التزكية والإحسان في علم يتناول التزكية والإحسان وسموه علم التصوف. أكثر علماء أهل السنة والجماعة على مر عمق التاريخ الإسلامي اتفقوا ووافقوا على جعل التصوف علم مستقل مرادف للتزكية والإحسان شأن بقية العلوم.
التصوف علم عظيم واسع من علوم الطائفة الناجية والفرقة الناجية والجماعة الناجية، يقوم على تزكية النفس وتخلية النفس من دسائس الأخلاق وتحلية النفس بالأخلاق العظيمة والمبادئ السامية، مع وجود مناهج عملية تساعد حتى العوام عن طريق الذكر والفكر والزهد في الدنيا وإيثار الآخرة للوصول إلى أعلى مراتب الإحسان. مراتب الدين ثلاثة: الإسلام والإيمان والإحسان. علوم الدين المستنبطة ثلاثة: الفقه يتناول الإسلام، العقيدة يتناول الإيمان، التصوف يتناول الإحسان. وأهل السنة والجماعة اتفقوا على مدارس ثلاثة في العقيدة، وأربعة في التزكية، أربعة في الفقه، واتفقوا على أن التصوف الصحيح القائم على الكتاب والسنة داخل في إطار أهل السنة والجماعة الناجية. يبقى لابد من فهم هذا الأمر. هذه اللبنة الأولى. اللبنة الثانية: تحديد المرجعية العلمية الدقيقة ومعرفة مذاهب العلم المتخصصة في كافة أبواب العلم، وبالتالي يبقى عندنا منهجية علمية دقيقة واضحة. الأمور المتنازع عليها إن كانت في العقيدة نردها إلى المدارس الثلاث. طبعا المدارس الثلاث بفهم الكتاب والسنة، يعني احنا بنرد إلى الكتاب والسنة بفهم المتخصصين، لأن الأفهام تختلف. الأفهام تختلف، يبقى لابد من مقياس للفهم المتخصص. الله عز وجل قال: ولا ينبئك مثل خبير. الله عز وجل لم يقل لعموم الأمة انظروا إلى الكتاب والسنة، وإنما قال: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وأهل الذكر أخص أهل الذكر المدارس المتخصصة، لأن ليس عالم ولا عالمان، مئات العلماء الذين بنوا هذه الصروح العلمية المتخصصة. يبقى الأمور المتنازع عليها نردها إلى الكتاب والسنة بفهم المذاهب المتخصصة في علوم الدين. نأخذ بما اتفقوا عليه من أصول العلم ومحكماته، قول واحد يسعنا ما وسعه من الاختلاف. هذه هي المرجعية الصحيحة التي ترفع الخلاف. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. الرد للكتاب والسنة، لكن الأفهام تختلف، ولذلك قال تعالى: ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. من القادر على الاستنباط؟ أهل الاجتهاد اللي هم العلماء المتخصصون. وبالتالي العلماء المتخصصون التخصص العلمي، المذاهب العلمية المتخصصة معروفة، والحمد لله على مر العمق التاريخ الإسلامي لا يستطيع أحد أن يتلاعب في هذه الحقائق. استقر لأهل السنة في العقيدة ثلاث مدارس: الأثرية فضلاء الحنابلة وأهل الحديث، الأشعرية فضلاء المالكية والشافعية، الماتريدية فضلاء الأحناف. هؤلاء هم أكابر الأمة، وهؤلاء هم المتخصصون. يبقى استقر لهم في العقيدة ثلاث مدارس، في الفقه 4 مدارس كلها مرجعية علمية واضحة، وفي التزكية والأخلاق والتصوف طرق ومدارس معروفة يبلغ بها المسلم حتى المسلم العامي منازل الإحسان والقرب من رضا الله عز وجل. يبقى إذن هذا هو الإطار العلمي الدقيق والمرجعية العلمية الصحيحة التي ينبغي أن يكون عليها أهل الإسلام. يبقى إذن اختصار القول: المرجعية العلمية الصحيحة الواحدة التي ترفع الخلاف بين المسلمين وبين القائمين على العمل الإسلامي تتمثل في رد الأمور المتنازع عليها إلى الكتاب والسنة بفهم المدارس المتخصصة في علوم الدين. لأن المدارس المتخصصة مدارس قامت على أكتاف علماء وضع الله عز وجل لعلمهم القبول والرضا، هم عدول الأمة ولا يجتمعون على خطأ، لأنهم شهداء الله عز وجل في أرضه وعلى خلقه، وما رأوه حسنا فهو عند الله حسن. اجتمعت كلمة العلماء على تلقي هذه المذاهب، ليست مدارس سطحية حتى يتيسر لأنصاف الجهلاء انتقادها. هذه مذاهب متخصصة راسخة في العلم، عصارة تخصص آلاف العلماء في شتى علوم الدين وهم أعلم بمجاله. الله عز وجل قال: ولا ينبئك مثل خبير. الله عز وجل قال: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. يبقى إذن هذه أبعد عن الخطأ، أبعد عن الوقوع في الضلالة، أبعد عن الوقوع في البدعة،
أبعد عن الذهول الذي قد يصيب أحد العلماء. هذه مدارس وراءها 1000 حسيب وحسيب، أقوالها مضبوطة معروفة منضبطة، صروح علمية أكرم الله بها الأمة لتكون مرجعية للأمة. اللبنة الثالثة لابد من في زماننا المعاصر لابد من تجديد وتصحيح طلب علوم إسلامية غائبة أدى غيابها إلى خلل فكري وخلل عقدي وخلل علمي وخلل عملي وخلل أخلاقي. هناك حلقات مفقودة في المجالات العلمية والفكرية والأخلاقية، لابد من وصل هذه الحلقات ليتضح ملامح الطريق إلى الإصلاح العلمي ثم الإصلاح العملي. لابد من طلب علم التقديس للقضاء على فوضى الحشو والتجسيم. أغلب من يتكلم، أغلب من ينتسب، نسأل الله السلام، أغلب من ينتسب إلى السلفية ويتشدق بالسلفية هم في الحقيقة وقعوا في بدعة الحشو، لأنهم أصلوا قواعد حشو وهم لا يعلمون علم التقديس، يجهلون قسم توحيد جناب ذات الله تعالى وتقدس من أقسام التوحيد، علم كامل ضايع عنهم ويتشدقون بالكلام عن التوحيد وأهم أقسام التوحيد لا يعرفونه، توحيد جناب ذات الله تعالى وتقدس، علم التقديس، علم التنزيه، علم التسبيح. لابد من طلب هذا العلم حتى يتعدل الأمر، حتى إن اللي ينتسب للسلف ينتسب نسبة صحيحة وليس نسبة خاطئة، لأنه يحيي مذاهب الحشو على زعم أنه هو يحيي مذهب السنة السلف. لابد من علم التقديس للقضاء على فوضى الحشو والتجسيم. لابد من الدراسة الصحيحة لعلم الإيمان وفقه مسائله وأحكامه للقضاء على فوضى الغلو في التكفير في أوساط المسلمين. كثير ممن يتشدق بالكلام في الإيمان لا يعلم أصل الإيمان ولا فرع الإيمان، لا يعلم الإيمان المطلق ولا الفرق بينه وبين مطلق الإيمان، لا يعرف عناصر الأصل التي من أتى بها لا يمكن إخراجه من أهل الإسلام ومن أهل القبلة. العلم الثالث علم التوحيد وفقه مسائله وأحكامه، دراسة صحيحة على المذاهب المتخصصة للقضاء على جانب الغلو في التوحيد، للقضاء على جانب الغلو في تقييم الشرك. هناك أهل حشو يتهمون كثير من أهل الجهل بأنهم مشركين شرك أكبر، وهذه لا تبلغ الشرك أبدا. وفي مسائل الخلافية كثيرة، مسائل فقهية كثيرة، مسائل بابها الفقه وليس العقيدة أدخلوها في علم التوحيد واتهموا الأمة بالشرك به. العلم الرابع علم الاتباع وفقه مسائله وأحكامه لضبط مسائل السنة والبدع على منهاج أهل المدارس المتخصصة. هناك هوس تبديعي عند مرضى التبديع، لابد من دراسة هذا العلم للقضاء على هذا المرض. كل مرض كل داء وله دواء. دواء الهوس التبديعي دراسة علم الاتباع وعلم الابتداع، علم السنة والبدعة على يد المتخصصين، المدارس المتخصصة في العقيدة وفي الفقه. العلم الخامس علم الانتساب إلى الفرقة الناجية، أهل السنة والجماعة الناجية. لابد من معرفة الإطار العام الصحيح، لأن البعض يتشدق بالنسبة إلى أهل السنة وهم أهل حشو وليسوا أهل السنة، وبالتالي يخرج أهل السنة من أهل السنة ويضعوا أنفسهم مكان أهل السنة، وهذا خلل عظيم. لابد من دراسة العلم ومعرفة الإطار الصحيح لأهل السنة والجماعة لجمع شتات المسلمين تحت راية صحيحة واحدة ومنهاج علمي صحيح واحد، هو منهاج أهل السنة والجماعة الناجية بمذاهبها المتخصصة بغير إفراط ولا تفريط. العلم السادس علم السياسة الشرعية الإسلامية الصحيحة وقواعد الإسلام الرصينة في تنظيم العلاقة بين أولياء الأمور والرعية، وتجديد أخلاق أهل الإسلام مع أولي الأمر، السمع والطاعة والاحترام في إطار المعروف، حتى يتفرغ العالم والداعية والقائد كل لأداء مهامه بما يوافق شرع الله وبما يؤهل الجميع لخدمة الدين دونما غلو أو تفريط أو افتئات على صلاحيات أولياء الأمور. لابد من دراسة هذا العلم. والبديل الفوضى السياسية والهرج والمرج وسفك الدماء، كما نرى من بعض ممن لم يضبط هذا العلم. العلم السابع علم العقيدة، معرفة المدارس المتخصصة في العقيدة واحترام التخصص في باب العقيدة واتباع هؤلاء بدلا من أن نكون قطاع طريقهم.
لهداية الناس وفق عقائد الإسلام الصحيح. أيضا العلم الثامن علم الفقه لتصحيح المسار الفقهي عند المسلمين، أخذ الفقه من بابه الصحيح بعيدا عن الحشو الفقهي والشذوذ الفقهي. علم التزكية والإحسان لأن حاجة المسلمين إلى التصوف الصحيح وتجديد الأخلاق والسلوك مع الله أهم وأشد من حاجة المسلمين إلى الطعام والشراب. التزكية هي أساس الصلاح والفلاح والقربة من الله، لابد من أخذ هذا العلم من أهله المتخصصين الأتقياء الأنقياء العارفين، لا من الأدعياء ولا من الجهلاء. العلم العاشر علم الإحاطة بكافة جوانب الدين للقضاء على دعاوى الإلحاد التي تؤمن ببعض الإسلام وتكفر ببعض وتريد فصل الشريعة عن الدنيا وتريد إقصاء الدين عن التدخل والتشريع في معاملات البشر. العلم الحادي عشر علم الفقه العملي لدين الله لمعرفة أهمية العمل وأهداف العمل الإسلامي ووسائل العمل الصحيحة وسبل نجاح العمل في تحقيق الأهداف وفق الإمكانات المتاحة. العلم الثاني عشر علم مهم جدا علم الأخلاق، التخلق بالأخلاق الإسلامية، الأخلاق مع الله والأخلاق مع رسول الله والأخلاق مع الإسلام والأخلاق الفرد المسلم وأخلاق المجتمع المسلم وأهم القيم الأخلاقية الإسلامية العالية وأهم المبادئ الأخلاقية الإسلامية العظيمة السامية. غياب هذه العلوم أدى إلى الخلل الفكري والعقدي والعلمي وواقع الناس في التبديع والتضليل. لما؟ لأنهم نسوا حظا من دين الله، تركوا بعضا من دين الله فأدى إلى الفرقة والتنازع. قال تعالى فنسوا حظا مما ذكروا به، نسوا حظ قسم من الدين فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء. نسيانهم تركهم لبعض دين الله كان سبب لأن تحل العداوة والبغضاء بينهم، نتيجة حتمية لما تركوا من دين الله عز وجل. يبقى إذن لابد من العودة إلى هذه العلوم، تجديد طلب هذه العلوم، تصحيح النظرة إلى هذه العلوم، وبالتالي نطبق الأمر الرباني يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ادخلوا في كافة شرائع الدين وعلوم الدين والتزموها، وبالتالي يبقى إذن تبتعدوا عن خطوات الشيطان التي تؤول إلى الفرقة والاختلاف. ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. لابد من الدخول في كافة شرائع الدين، وبالتالي يبقى إذن هذه هي اللبنات التي من خلالها يتم تصحيح النظرة العلمية ونعلم لبنات الفقه العملي للخروج من الأزمة المعاصرة. كان هذا ما تيسر، وإلى حلقة مقبلة إن شاء الله عز وجل أستودعكم الله وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.